رجعنا لكم في فيديو جديد و vlog جديد. هذا الجزء الثاني من مشتريات العيد. بدنا نشتري مشتريات العيد. طبعا هذا الجزء الثاني بدنا نشتري شوفي وما في الباقيين هيك صنادل هيك اشياء. طبعا قبل ما بلش الفيديو ما تنسوا تعملوا like و share و subscribe. يلا خلينا نروح سوا مع سهري. شو رايك اليوم بال outfit؟ بال outfit. Outfit outfit. طبعا ماخذين المطارات كمان على طول نعطش على الطريق. كل واحد مطرته على طول نشتري يعني ناخذ مطارات. نشتري مشتريات العيد من الجزء الثاني. الحين نشتري من عالم. هلا اجينا بنت خالتي وخالتي، طبعا لنشتري مشتريات العيد مو قلنا إلهم لسه هن كمان قلنا قلنا شو هلا نشتري الباقي. يلا بدونا. هلا رايحين نشتري اغراض. اغراض. كم مرة اغراض. هلا رايحين نشتري من المول الفخم. احلى شيء هذا ليكون خمري. حلو. احلى، يا ريت انا البس مو. وصلنا على سومر. هاي الحمراء. طلعوا على شو بدك طلعوا الصبيان شيء فاضي اليوم. طلعوا طلعوا. يلا هلا نازلين لتحت نشوف في كل شيء الكبار. بدنا نروح على البواط. بدي انا من هذول نختار هذا كعب حلو. على محلين ما عجبنا شيء، فهلا رايحين على الفضلين لا شوفي حتى الثلج. اشترى بوط، قال لي ليكي اشتريتي بوط وانتي لا، قلت له مبروك ودفشته. على الجاكيت. هون الأحباب. فيديو؟ لا. من أول فيديو تحكي؟ عم نحكي، يلا احكي. شو بدي أحكي؟ أحكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هيك السيارة سيارة الحجي. وصلنا للعيد، وده كمان للعيد. وأنا خذيتها. بلاش. طبعا طلعوا هدول، تعلوا على مفاتيح البيت. هذا كل الأشكال. كمان يلا. ماما نحكي. طب عندك بعض هذا العنصر أسود طبخ منه. وين هدول راحوا؟ ما ضيعناهم. دي للبيبي اللي بحطونك تحط جيوب هنا عيديتك. هاي كان بدك اياها صارت من زمان بدك اياها يا رب. لون اسود بتصير علي عجب؟ لا. تصير تشكشوكة. تشيك تشيك تشكشوكة هاي تصير عليها. مو تشيك. تشيك هاي تصير عليها. تشيك. واو ازاي تحكوا بس ليش الزرار؟ يا حلو تحكوا تحكوا. اشتريت ثاني. خلص اشتريت. أنا خلاص اشتريت هذا. هذا رياضي. أنا خلاص اشتري هذا يا راضي. رياضي؟ يا راضي. واو واو سبايدر مان. خليني اشتري حتى. ولا هاي مكوى زرارو. خليني اشتري. ما بلاقي هذا سكوتر. لا لك. هاد حلو. هاي. لونه اخضر على الطقم يسو، اخضر. انا بدي طقم كثير حلو. حممنا حمام العيد وبكره العيد. الصلاة العيد. إيه. اصطفي شوي، يلا بس نلبس ونتجهز نروح نصوركم بكرة. ماما. سلام. صح بس. فقنا أنا والماما على العيد. اسمعوا الصوت، عم بيأذن، عم بيأذن ولا شو؟ أنا كل ما بتاوب عيني بتفتح. كان عم ببكي. شو تابعي؟ صار العيد. صح صح صح، صار العيد لكن صار رمضان وما نتجلس. أنا بعرف كيف رمضان. نجيب. يلا صح صحت. لا. طيب الحركة السحرية والصحية. قوم فإيه. العيد وإجت غفران بعيدنا. طبعا عندنا سليم. قناة مثلنا شوي فيديوهات طويلة قصيرة كل شيء بتنزل. عيد أول شيء تنركب الأظافر راح أجيب. هاي تاني يوم عيد، شو رأيكم بال look تبعي؟ امبارح نفس الشدة كيف تفاصيل. يلا شو تاني؟ هاي تاني يوم عيد.